صحة فطورك. الله يسلمك. على سلامتك. الله يسلمك، ربي يحفظك ان شاء الله. يسلمك يا عايشة. Alors هي à chaque fois نشوكيهم، بصح cette fois-ci على بالي بلي حيكون ال choc الواعر، هذاك الواعر الواعر. لازم ان شاء الله. يحني الهبال تاعنا. ان شاء الله. يا درا راكي تسناي.